Donc d'abord nous jouons les équations de continuité, les équations de conservation de la charge en régime dépendant du temps. Donc on va le volume qui m'a dit volume dV centré pour le point P. Le point P il est caractérisé par G, le courant D soit le courant G, G de P. Ou le domaine il est caractérisé par la surface S ou le volume V. Donc d'abord on a la variation entre T et T plus dt. Donc c'est pour l'équation de continuité de la charge. Donc on prend le cas d'un volume générateur, donc il fournit un courant, un défi G. Nous aurons alors I, définition de le courant, donc il y a courant chez l'alimentation, et la variation de la charge sur le temps, on a à cause de la perte de charge pour V. Donc on a حيث سنعتبر بأن la charge كتنقص في هذاك le volume dV. Donc I كنعرفوا العلاقة ما بين I و la densité de courant G هي l'intégrale ديال G dS. Donc ندوز هنا طبقنا أوستروغراتسكي، دونك من السيرفاس ندوز للفوليميك كنطلعو الديفيرجونس ديال G dV. V كنعرفوا il est indéformable، يعني الفوليوم توتال ما كيتبدلش. اوكي دونك Q شنو هي Q عاوتاني؟ هي كنعرفوا بأن دي كيو هي غو دي في. دونك إلا طلعتي هنا لانتيغرال للفوليوم غتبقى كيو إيكال لانتيغرال ديال غو دي في هي هادي. دونك لا فارياسيون دو لا شارج بارابور أو طون، دونك إلا درت هنا لا فارياسيون هي لا فارياسيون ديال غو بارابور أو طون. لو فوليوم ما نزيدش الديريف، حيت أنا عندي نورمالمون غو فوا دي في، يعني ندير الديريفي ديال البرودوي ديال دو فونكسيون اللي هو كتعرفوا هو لا سوم ديال البرودوي ديال الاولى فوا الثانيه، بويسك فوليوم انديفورمابل يعني الديريفي ديال الفوليوم بارابور او طون ايكال ا زيرو. دونك بلا ما نحتاج نزيد هنايا زائد غو فوا لا ديريفي بارابور او طون ديال دي. دونك هذه هي لا فارياسيون دو لا شارج في لو طون الا كان الفوليوم انديفورمابل. دونك اي قلنا هي ناقص لا ديريفي دو كيو بارابور او طون. دونك غادي نعوض هذا ديريفي دو كيو بارابور او طون بهاد القيمه هذه اللي لقيت هنايا. دونك الديفيرجونس ديال جي فوا دي في هي هادي. دونك نحيد هنا عندي لانتيغرال الفوليوم، هنا عندي لانتيغرال الفوليوم، دونك يمكن نحيد هاد لانتيغرال الفوليوم تبقى لي الديفيرجونس ديال جي ايكال ناقص لا ديريفي دو غو بارابور او طون. يمكن لك تجمع هاد لا ديريفي دو غو بارابور او طون تحطها قدام الديفيرجونس، دونك كتلقى هاد ليكواسيون. دونك هادي هي ليكواسيون ديفولوسيون ديال لا شارج. دونك لا فارياسيون ديال لا شارج في لو طون elle dépend du courant, de la divergence du courant qui passe. Donc, or, en régime indépendant du temps, on aurait le rotationnel de H ou G. Donc, il est en régime indépendant du temps, donc rotationnel de H est égal à G. Donc, divergence de G, bien sûr, elle est indépendante du temps, donc divergence de G ou divergence des rotationnels de H ou divergence des rotationnels de chez H ou 0. نقولوا عليها أن divergence des rotationnels de chez vecteur ديما كيساوي 0. À la traversée d'une surface de discontinuité sigma porte sigma densité de charge libre et G densité réelle. Donc I le courant ou la somme de G dS ou l'intégrale de la surface de G dS. Donc نفس القضية هنايا غادي نحاول نخرجوا ليكواسيون دو كونتينيتي ديال جي. دونك غادي نعتبر واحد السيلندر فيه 3 ديال لي سيرفاس هنايا وهنايا. دونك هاد جي دي اس يمكن نفرقو على 3 ديال لي زانتيغرال جي ام 1 فوا دي اس 1 هو هذا بلس جي ام 2 هو هذا جي ام 2 دي اس 2 هو هذا بلس جي اللي خارج لي من هاد لا سيرفاس لاتيرال جي فوا دي اس ال. اوكي دونك كما الا مشات ام 1 الام سي ام 1 اي ام 2 طون فيغ ام يعني la surface latérale elle tombe vers 0. donc ما يبقى لي هذا يتيغال على 0. دونك كتبقى لي غير هادي والجي ديال ام 1 تكون هو جي ان ام حيت هاد ام 1 تولي فوق ام. دونك الجي ديال ام 1 بحال الجي ديال ام. اوكي اولا جي ان ام نسميها جي ان ام والجي ديال ام 2 يكون هو جي 2 ام. اوكي دونك هاد ديجا درنا هاد لي ديمونستراسيون. دي اس 1 يتيغال ناقص دي اس ان الى اختاريت ان هو هذا. إلا اختاريت ان هو هذا غادي هكا. دونك هاد لا سيرفاس غادي يكون العكس ديال ان
l'orientation de la surface est connexe ديال n. Donc ناقص ديد اس فوا ان، ديد اس 2 هو ديد اس فوا ان. ولا شارج في سيغما، شنو هي لا شارج في هاد لا شارج اللي عندي هنايا في هاد لا سيرفاس هادي؟ قلنا هي السيغما، هي سيغما ديد اس. اوكي، دونك لا شارج اللي عندي هنايا هي سيغما ديد اس. دونك فين وصلنا؟ دونك غادي نرجعو لهاد ليكواسيون هادي وغادي نعوضو كل حاجه. تجيني جي دو ناقص جي ان فوا ان لا نورمال فوا ديد اس est égal à اي. هاد اي اللي هنايا اي. وشنو هو اي؟ هو لا سون دي كورون، لا سون ديال جي ديد اس او لانتيغرال ديال جي ديد اس اللي هو بلاتي. وجي شنو قلنا؟ هي لا ديريفيت سيغما بارابور او طون اللي بينا هنايا. شنو بينا هنايا؟ هنايا الا كانت عندي فوليميك دونك الكورون اللي عندي هنايا، الكورون اللي عندي هنايا هو اي سيغما ديد اس. دونك لا شارج سور سيغما افيك اي هي لا سوم ديال جي ديد اس و جي. شنو العلاقه؟ معرفتش العلاقه هنايا كي داروا لقاو هاد العلاقه ما بين جي و السيغما. شنو قلنا؟ جي من الفوق، جي la dérivée de Q par rapport au temps. قلنا I هو la dérivée de Q par rapport au temps. Ok, donc Q G هو moins la dérivée de Q. I هذا I le courant هو moins la dérivée de Q par rapport au temps. و Q وهاد I كنقصدو بها اي اللي كاينه في هاد الانتيريور ديال هاد لا سيرفاس هذا، يعني غير في هاد لا سيرفاس الانتيريور هاد لا سيرفاس. دونك شنو عندي في هاد لا سيرفاس هذا؟ شنو هي كيو؟ ديد كيو هي سيغما ديد اس. دونك الا درتي هنا بارابور او طون بحال دير ديريفيت سيغما بارابور او طون حيت ديد اس كيكون فيكس. اوكي، دونك هي هادي من جاتني هنايا. دونك هادشي اللي خرجتو، دونك هادي خرجتها ليكواسيون هاد الاولى كتساوي هاد ناقص ديريفيت سيغما بارابور طون ديد اس. دونك كتختزل لك هاد ديد اس مع ديد اس تلقى لا كومبوزونت نورمال ديال الجمله الي ديسكونتيني و الي تيغال ناقص ديريفي ديال سيغما بارابور طون. دونك هادشي اللي كاين بالنسبه ليكواسيون دو كونتينيتي ديال لا دونسيتي دو كورون جي. تشاو